ايه اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس الطيبة. هذه الكيا اللي كانت يو ارفع ارفع يا عمار. قال لك عمي الاخضر صح، راني رايح اخلي لك الميتي. صح، الميتي هذا قال لك راح اخليها لك. علاه بصح السبب؟ السبب ها هو بيناتكم اخويا. تسمى يا ليك يا راه ليكم. راه ليكم. ايه كل ولي له السبب. واش؟ الزوال الله يرحمه. ايه صح، والمترفه طار. ها والفهم يبكي. قال لك الزوال الله يرحمه. اصبر شوف اصبر، هذا نكوبي على هذا وبعد. ربي يحفظكم ان شاء الله يا الاخضر. هذه اذا كان نقولوا لهم واش راه فيها بالتدقيق. ايه بالتدقيق عزيزي المشاهد، رانا نحينا لها النيلو، معناتها ذاك كي تجي تقلب السيارة واش قلنا لك في الفيديو، جيب الفيديو اروح قابلنا بالفيديو. صح، الماله هذه ما فيها سباق، لا هذه كيما راك تشوف فيها مراية كيما راك تشوف. لا l'arrière هذا الباب، هذا الباب هذاك فيه، هذا الباب l'arrière ما فيهش، فيه في النقرات تاع frein ها هما هنايا الداخل، هنايا العرس هنا تاعها الداخل. نحكي لكم تبع معايا الفيديو عزيزي المشاهد. ال garniture تاعها صالوها زين، suspension زينة، السطحه مسبوقة من طرف لطرف، مسبوقة قاعدين هنا العرس هنا تاعها لاباس بهم، الصالو تاعها زين خيرة ربي اللهم صل على الحبيب. كيا ريو 2009. افتح لي capot، فيها جناح هذا داير له هذا ال capot، هذا الباب مسبوق، ال capot مش مسبوق، جناح هذا مو ما فيه سبيقه، فيه شوية تاع الاخر غانم حبيبي الله يفتح عليك. قرعه الغاز الداخل هنا تقادقها زينين، لكن الاخر بركة. ايه ايه البراد فيها، المكيف فيها، الزقايق كل فيها اللهم صل على الحبيب. هنايا الضرب l'accident قدام ما فيهاش، ال choc تاع الجدالات ما كاينش، سكر شوف ال capot. ايه كيا ريو الزينة راكم عارفين شحال راهي تسوى، والمهيونه كيما هذه فيها الباب هذا، فيها العرصه هذه، فيها سطحه، هي سطحه اللي مسبوقة قاعدتينا عزيزي المشاهد، وفيها العرصه هذه صح، وفيها زوج بيبان هذو مسبوقين على برا، الداخل ما كانش. هذا الباب ما فيهش سبيقه، لا l'arrière ما فيهش، هذا frein، هذه راها frein، هذه راها d'origine، هنا frein، ها هنا الداخل ما كانش، هنا الداخل ثاني خيرات اللهم صل على الحبيب. صالوها زين تاع زوالي، mécanique ال moteur ما شاء الله اللهم صل على الحبيب. وشني كي نقول لك ما شاء الله زعما ماهوش اللي نتاع مواسي، ولا كي نقول لك ماهوش جديد جديد، ماهوش مبلومبي STD، وانما يدور زين، يمشي زين، suspension زينة، électricité تاعها كاع تينا صلاة النبي. l'arrière تاعها ثاني خير ربي اللهم صل على الحبيب. الوجه عندها ودائما تاع زوالي، الكروسه نظيفة كيما هذه، هذه 2009 دبروا راسكم راكم تعرفوها انتم وحدكم، امورها كاع صلاة النبي. ها هاي هذه راهي عندنا قدوة في ال parc، البيع تاعها 75 مليون، هذه البيع تاعها اخر سومه بربي ان شاء الله 75. ما نقول لكم 80 وفيها المساعدة الاولى، احنا 75 نبيعوها لكم طول. اروح اركب عزيزي المشاهد، عاوز الميكانيك لا لا خير ربي، وراها زينة يا ودي، راها خيرات ربي اللهم يبارك. ها باين هذيك série تاع رواد زين. ايه اصبر شوف série تاع رواد، ايه في ربعه، في ربعه série تاع رواد جديد. حاجة ال frein اللي حاب يدي للطولي ويزيد ينقي الله يعاونه، اللي حاب يمشي بها هكذا ويحوس الميكانيك ويختار مسافات بعيدة بوحده كيما هذه ما شاء الله. الكيه نعرفوها من بكري معروف، وثاني عندها لون زين وجهها زين، وشني مسمتتها شوية ال frein هذيك برك فيها التنقار هذاك شقول باطين هبط تاع كلاب. وربي يحفظكم ان شاء الله ومرحبا بكم، رانا في عين وسارة، وال matériel راه مازال يجي. مازالت عندنا سبارك، مازالت عندنا كليو quatre، ومازالت عندنا 207 207 ان شاء الله بربي ثاني قدوة. كليواتيه كاينين زوج essence مازوت، وهذا راه فريدة زينة تاع واحد زوالي، وربي يحفظكم ان شاء الله. والسلام عليكم.